أتش، شو اللي عم يشتغلوه قدام بيتنا من دون ما يسألونا؟ عم يعملوا مطبات. ألو. السيارات هلا وقفناها وناطرين الأوامر. إذا قلت إن هون في احتمال إنهم ينفذوا شيء؟ مستحيل ينفذوا. وسترته ما بتنفذه؟ مستحيل ينفذ. بحياتها ما قدرت تنقذه من الموت، دايما أخته عم تنقذه. أنا ما فهمت معلم. بلشت شك. آغا خليك هون، رح شوفهم. ناطرين أوامركم. خلص اتركوهن يمرقوا. حاضر. مشانك انت أمينة. كرمالك ما في شي ممكن تطلبيه ما نفذه، ما في شي بعدك.